بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا مسألة بتقول z بتساوي x أس n في f y زائد x و g زائد g y ناقص x، وعايزين نثبت العلاقة اللي عندي اللي هي مديهالي ديا. تعال نشوف نثبتها ازاي. أول حاجة هنجيب بارشل z بارشل x هيساوي دي. عندنا دالتين في x، يبقى أول واحدة هفضل ال x أس n x n ناقص واحد في افتح قوس f y زائد x زائد g y ناقص x زائد هفضل ما بداخل القوس، يبقى f شتريش y زائد x زائد g شتريش y ناقص x، وفاضل كمان الاكس بناقص واحد تضرب هنا، يبقى هنا تبقى عندي الناقص، يبقى ناقص جي. طيب بعد كده افاضل بارشل 2 زد بارشل اكس تربيع. اول واحدة اكس اس ان، يبقى ان في ان ناقص واحد في اكس ان ناقص 2 في اف واي زائد اكس زائد جي واي ناقص اكس زائد ان اكس ان ناقص واحد في اف اشتريش واي زائد اكس زائد ناقص بقى جي اشتريش واي ناقص اكس زائد ان اكس ان ناقص واحد في اف اشتريش واي زائد اكس ناقص جي اشتريش واي ناقص اكس زائد اكس اس ان في اف دبل اشتريش واي زائد اكس زائد مش ناقص جي واي ناقص اكس، لان الناقص تضرب كمان مرة هنا تدينا ايه؟ الزائد. طيب بعد كده نجيب بارشل زد على بارشل واي، هلاقيها اكس اس ان في اف اشتريش واي زائد اكس زائد جي اشتريش واي ناقص اكس بارشل 2 زد على بارشل واي تربيع هتساوي اكس اس ان اف دبل اشتريش واي زائد اكس زائد جي دبل اشتريش واي ناقص اكس. هنطرح الاتنين دول من بعض، ناقص هلاقي ان دي هتروح مع طيب نكتب العلاقة اللي انا عايز اجيبها، اللي هي بارشل 2 زد على بارشل اكس تربيع ناقص بارشل واي تربيع ناقص 2 ان على اكس بارشل زد على بارشل اكس زائد ان على ان زائد واحد على اكس تربيع في زد واشوفها بيساوي كام. هتساوي عندنا ان اول حد هنا في ان ناقص واحد اكس ان ناقص 2 اف واي زائد اكس زائد جي واي ناقص اكس في القوس زائد ان اكس ان ناقص واحد اف واي زائد اكس ناقص واي ناقص اكس زائد ان اكس ان ناقص واحد
اف اشتريش واي زائد اكس ناقص جي واي ناقص اكس. بعد كده ناقص اتنين ان في اكس هنا في الدالة الأولانية اللي هي تبقى اتنين اكس ناقص واحد في اف واي زائد اكس زائد جي واي ناقص اكس ناقص اتنين ان على اكس في اكس اس ان واي زائد اكس ناقص جي واي ناقص اكس زائد ان في ان زائد واحد على اكس تربيع اللي هي زد اللي هي تبقى اكس اس ان اف واي زائد اكس جي واي ناقص اكس. لما تيجي نصفيها يبقى عندي ان ناقص واحد اكس ان ناقص اتنين اف واي زائد اكس زائد جي واي ناقص اكس في القوس زائد ان اكس ان ناقص واحد اشتريش واي زائد اكس ناقص جي اشتريش واي ناقص اكس زائد ان اكس ان ناقص واحد اف اشتريش واي زائد اكس ناقص واي ناقص اكس ناقص اتنين ان تربيع اكس ان ناقص اتنين اف واي زائد اكس زائد جي واي ناقص اكس هنا ناقص اتنين ان اكس ان ناقص واحد اف اشتريش واي زائد اكس ناقص جي زائد ان زائد واحد على اكس على ان زائد واحد اكس ان ناقص اتنين اف واي زائد اكس جي واي ناقص اكس. نشوف الحدود اللي هتتشطب مع بعضها. عندي ان ودون نروح مع دول. عندي بعد كده هنا تبقى عندي ان تربيع ناقص ان تربيع زائد ان عندي يبقى هنا ان تربيع وان تربيع وناقص ان يروحوا مع بعض وان مع ان يروحوا مع بعض بقى لي كام؟ صفر. اتمنى تكونوا استفدتوا معايا مع الفيديو واشوفكم